قدامك. معناتها الريحة بنينه برشا من ميموزا، معناتها جاية الريحة هذيا les huiles végétales، donc تفتح اليدين برشا برشا. ميرسي يسرا. تعطيكم الترطيب الكامل ليديكم، surtout بعد معناتها ما تعملوا ال ménage، sinon كل ليلة تعملوا شويه. déjà اللي حاب، انا توا خلينا نعمل في des mouvements circulaires، نحس في les crèmes هذيا، crème pour les mains، elle s'absorbe vite fait، معناها ما تاخذش برشا وقت باش تدخل في ال peau نتاعنا. par contre ساعات تمشي les magasins والا les grandes surfaces باش تاخذ ال crème hydratante، تلقاك الكريم ما تشيحش، تحس انك تقعد تتلبط، ما تدخلش facilement للبشره. حتى ساعات نعملوا brushing ولا حاجه، ومن بعد باش نعملوا كريم في يدينا نقولوا شطوط زيت لي شعري. هذايا tellement معناتها s'infiltre très très bien dans la peau، ما تحسش بها comme si ماكش عامله معناتها حتى شيء. نشوف معناتها في l'effet في الكاميرا، هذاك علاش نغزر، على خاطر بالحق comme si ما عملت شيء، اما l'effet hydratant موجود برشا برشا. به ال pack متكون ثلاثة حاجات. يسرا حكيت على la crème pour le visage، انا حكيت على la crème pour les mains. مهم جدا انكم ترطبوا يديكم خاطر ça fait partie من beauté تاع المراة. وتو يسرا باش تحكي لكم على الزيت، زيت زاده ما عندي ما نقول فيه. صحيح رحاب، كيف ما كنت تحكي انت، ال pack نتاعنا متكامل باش يقدم لنا ال soin اللازم اللي اي مراة تستحقه في دارها، ما تقعدش à chaque fois باش تمشي تعمل des offres والا تمشي الحجامة باش تقول لها انا بشرتي نحب نحافظ عليها والا نحب نشوف gommage ليديا. كل مراة تستحق ال pack هذايا باش يكون quelque soit في ال sac نتاعها، في ال salle de bain والا في بيت النوم نتاعها. كل ليلة قبل ما ترقد تلقاها تعمل les crèmes pour le visage، تعمل الزيت للشعر، وتعمل les crèmes pour les mains. كيف ما كنت تحكي، ال pack نتاعنا سمو 89 دينار باش يتحصلوا عليه. يكفي انهم يتصلوا على 71 84 74 05، عندنا service كامل على ذمتهم. déjà نحب نسلم على زملائي اللي يتقبلوا تليفونات. مرحبا بكم في هذه النشرة المسائية للأخبار. الكثير من الموت في كل مكان وزمان، في الشوارع، في المصحات، في المراكز، كل هذه الإصابات المرتبطة أساسا بهذه المادة البلاستيكية التي يتم بيعها في الصيدليات وفي المراكز العمومية، وهي مادة بلاستيكية تصنع من أجهزة سرطانية تتسبب في موت الكثير من الخلايا داخل الجسد وفي الموت أحيانا. وهذا ما جرى لكثير من المواطنين الذين تلقوا أو أكلوا بهذه الأواني البلاستيكية السرطانية التي يتم بيعها خلسة وقانونيا أيضا في المصحات والمراكز العمومية دون استثناء ودون مراقبة. شاهدوا معنا الفيديو. سلام مسيو، سامحني كان قلقتك مسيو، سامحني كان قلقتك، حبيت نعلمك على مشكلة صارت لنا. شنو؟ ال MacBook نتاعي ما عادش مودور؟ لا، حاجة ما خير بتمس كي l'entreprise نتاعنا. Oui، وقتها ما يسالش. شنو المشكل؟ فاقوا بالبلاستيك نتاعنا ماهوش 100% recyclé و سمعتها؟ قال لك recyclé. سمعت؟ اغزر اغزر، tu vois le bougnoul là؟ Regarde le bougnoul، il est beau hein، il est. Il est naïf, hein. Ouais, recyclé. J'ai pas fini là. T'as pas fini, hein, مازلت ça, مازلت باين كيفاش كان. كثرة كاينة ميت من ال cancer من جوتو. Cancer. عاملين يعملوا قضية علينا احنا. اي المشكلة فيش معناها؟ باش يعملوا علينا قضية. Ah, قضية. Ouais, je veux dire le cancer, bah, voilà, ça fait plus, moins de bonus dans la rue. Et القضية, tu sais que القضاء نتاعنا مستقل. Et donc, il n'y a pas de problème, parce que القضاء نتاعنا مستقل à 100%, donc. احنا قدمنا نفسنا كش une entreprise éco-responsable. Attends, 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 qu'est-ce que tu dis là? ما يهمنيش في الموات. ما يهمنيش في الموات. أيتو ال système كله système إذا كان système برمجني أين البرمج ال système بكل واضح؟ يموت تتفلق يتسكك tu sais. اللي يهمني c'est mon argent, tu vois, ma poche elle est pleine. شنو؟ اعتذر لكن اول حاجه قدام الخدامه ما تقوليش مسيو، تقول لي سيدي الشيخ. سيد الشيخ. شنو هو المشكل؟ تتكلم. شنو عمل البلاستيك؟ الناس قاعدين يموتوا من السرطان. ما يهمنيش في السرطان. اذا كان البلاستيك نتاعنا كما قلت انت يعني يؤدي الى السرطان يعني ولا اللي هو ولا اللي ماهوش مرشكل 100% يعني ليست مشكله يعني هما توفوا على رحمه الله وبركاته وكهو، وهو له نوع من الجهاد المبارك الغير مباشر، لأنه يعني هما توفوا على تاريخ السلعه نتاعنا المباركه. وما تخافش، راهو غفور رحيم، فهمتني ولا؟ ولا راهو مش مشكله وتتعدى، معناتها مش مشكله، معناتها دي الامور هي متافهه. طيب. عملت لك الفيديو اللي قلت لك عليها ولا؟ Ouais. Ah oui, c'est bien. Alors, c'est dans le bureau? Ouais. نشوف المبارك سيدي. مرحبا بيك. تحب تحافظ على البيئة وتكون مواطن صالح؟ يعيشك ملا خمم في المحيط وابعث لنا الكمامات متاعك والأوساخ متاعك باش احنا نحاولوهم ونرسلوهم مجانا. اي نعم مجانا. ملا كن مواطن صالح وبعث لنا البلاستيك متاعك. سيتم إعادة استعمال البلاستيك في مواد طبيعية 100% مرسكلة و100% صحية بدون garantie. Ouais, mais ça fait un peu trop classique, je trouve. Du genre, ça fait un peu trop années 80, mais bon. En même temps, j'aime bien la touche vintage, donc ça va, ça passe. يا سيدي الفيديو الشريط نحبه يتعدى بالضبط قبل بالرج من كلمة سيد الرئيس. انت مش تقول لي وقتاش سيد الرئيس، نقول لك اللي حسب المعروفات الخاصة نتاعي راهو باش يتعدى تقريبا نجمو نقولوا احنا مع 9 مساء. Et donc vous la passez sur la حوار et après, bah, tout simplement vous me revenez avec voilà, l'horaire. Ça devrait passer à 9h moins quart ou 9h moins 5, je sais pas exactement, mais je veux que ça passe, je veux que ça passe. ولذلك نحب 9 غير يكون الشريط المبارك مباشرة على الشاشة الوطنية والقنوات الخاصة لقناة الحوار، طبعا لأنها قناة معناتها إقراء وقناة يعني دعارة، وإحنا لا نحب ذلك يعني. Donc vous avez un حوار et donc ce حوار, ça devrait passer juste avant, voilà. Pour le reste, bah voilà, vous partez, voilà, vous pouvez partir. Voilà, il n'y a rien à dire en fait. Allez, alors, يبارك فيكم. مفهوم. أي تقلب البركة. والله يبارك للجميع. إيه يحيى القدس وتحية فلسطين. اختلفت الأوجه واختلفت الوجوه واختلفت الأجسام، وتبقى الغاية واحدة، فلا تكونن غافلا عما يعملون. Mais c'est sale quand même cet endroit. Je sais pas, une sorte d'odeur bizarre en fait. Alors je sais pas, je sens quelque chose de sale. Bon, vous savez, moi je vais jeter cette cigarette. Et je vais parler sérieusement en fait. Non mais ramassez, soyez sérieux. Ah bah vous regardez en fait. C'est bien, j'aime bien. Les bougnoules, ils sont très intéressants. C'est une espèce en voie de disparition. En 2030, ils seront tous morts. سامحك ربي. Bon, il faudra garder quelques-uns pour qu'ils travaillent pour moi. سامحك ربي. Rabi. Ah oui, Rabi. Allah Khalik. Voilà. خويا سامعني. سلام. سلام. ايش؟ ريت معاملتك مع المديرة. نقول لك لينا معك، نحب نعاونك. شوف، باش نملي لك كشك بشهريتي، فك عليك من الزبلة. شت الشعب لا يهمه لا في الزبلة لا في الشارع، والدولة أكثر وأكثر. الأرض بيها تخلقت وفيها نموت، وعلى خاطر طهارتها وعلى خاطر القوت محال فيها نسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم. T'as vu le bougnoul? Il fait trop rire, hein? Tu ressens beaucoup, disons. Allez, tu vois le nouveau Mac? C'est pour toi.